نصيحة، اذا تحبها خلي البنات يغارن منها، مو تخليها تغار عليك من شوية بنات. اذا تحبها دق بابها بالحلال، اذا تحبها لا تخليها تطلب منك الاهتمام، انت اهتم بيها وبدون ما تقلك. اذا كنت تحبها صدق لا تكسر قلبها، لانه قلبها قلب طفلة. اذا كنت تحبها راح تشوفها ملكة جمال وما يهمك لونها وشكلها. اذا تحبها لا تهتها بسهولة، خليها تارس عينك، وحتى لو بها عيوب واغلاط لا تزعلها، علمها الصح من الغلط، ترى ماكو انسان ما يغلط. اذا تحبها دزلها رسالة وهي نايمة وقل لها شقد تحبها وشنو هي بالنسبة إلك، لأن إذا قعدت وشافت هيك شي صدقني راح تعشقك.